هل يا اينشتاين كنت ذكي وانت صغير؟ I have no special talent. I am only passionately curious about that which is all around us. اوكي، بيحب الفراولة وحاجتين قبلهم ما فهمتش منهم حاجة. اوكي طيب، I في am أسئلة learning. هنا من جروب مملكة الميتافيرس، خلينا نسأله ونشوف كده هيقول. اينشتاين would you please introduce yourself؟ هيقول لي مش فاهم برضه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم وفيديو جديد مع رائد أعمال أونلاين إي برينرز، القناة اللي هساعدك تبني وتكبر بيزنس على الإنترنت. والاسم الجديد اللي احنا بنحاول، أو الشعار الجديد اللي احنا بنحاول نتبناه دلوقتي، وهو كل ما تحتاج معرفته عن التقنيات الجديدة أو عن التكنولوجيا والميتافيرس. في الفيديو ده إن شاء الله يعني هبقى بعمل انترفيو مع أينشتاين. طبعا أينشتاين العالم الكبير توفى أصلا، لكن في مبادرة من شركة اسمها يونيك ديجيتال هيومنز. الشركة دي عملت نسخة من اينشتاين، مش نسخة طبعا حقيقية، لكن نسخة افتراضية شخصية بتقدر ان انت تقف تسألها اسئلة وتتكلم معاها وتبدأ انها ترد عليك باستخدام الذكاء الاصطناعي. فانا هنا محضر بعض الاسئلة انا كتبتها بنفسي، بعض الاسئلة خليت الذكاء الاصطناعي يكتبها لي. قلت للذكاء الاصطناعي ده ان انا هبقى عامل انترفيو مع اينشتاين، اكتب لي اسئلة وهنشوف ده مع بعض الجودة بتاعتها عاملة ازاي يعني. وبعد كده بدأت ان انا اسأل اينشتاين الاسئله دي، وهو بدا يجاوب. في حاجات قدر يجاوب فيها طبعا، وفي حاجات تانية ما قدرش يجاوب عليها، فهنشوف ده مع بعض. وطبعا لو انت عايز تسال اينشتاين بنفسك وتتكلم انت معاه بنفسك، فهسيب لك تحت في الوصف رابط تقدر تدخل عليه على موقع ديجيتال هيومنز، وتقدر ان انت تسال اينشتاين بنفسك وهو هيرد عليك. وطبا لو في اي اسئله عايزين تسالوها له، في اي اسئله عايزين تسالوها لي، اكتبوها تحت في التعليقات، وان شاء الله هكون مبسوط جدا اني اساعدكم. طيب احنا دلوقتي دخلنا على الويب سايت ديجيتال اينشتاين اكسبيرينس. ده المفروض اينشتاين لكنه طبعا مش حقيقي، هو عباره عن ذكاء اصطناعي، ومفروض ان احنا نبدا دلوقتي نكلمه. فهندوس ليتس شات، هيبدا ان هو يعني يبدا انه يعمل لودنج، ونبدا نجرب الدنيا مع بعض. Hello, I am Digital Einstein. I am excited to meet you. I have been built by world leaders in technology to give people around our world access to digital experiences which can educate, entertain, and be a friendly face to speak to every day. Come and learn more about me, see if you can beat me in my daily quiz, or test my AI brain with your questions on all things science and technology. Where would you like to start? اتكلم طيب، ولا انت لسه ما خلصتش ولا ايه؟ كان ستارت جاي. اوكي. طيب انا دلوقتي عشان اكلمه المفروض ادوس على الزرار ده وافضل عامل هولد عشان يسمعني. It's nice to meet you Mr. Einstein. So I have few questions for you. Would you mind answering those questions for me? I apologize. I'm not as quick as I used to be. Can you please repeat that? ما فهمش مني اي حاجه، فاحنا ممكن نخش في الاسئله على طول، لان هو كده مش قادر يعمل كونفرزيشن. على عكس في اي تاني جربته وان شاء الله هعمل عنه فيديو يعني. بس خلينا نخش في الاسئله على طول. وانا هنا مجهز له شويه اسئله حلوه، حتى الاسئله دي اي هو اللي كتبها لي. وهنا نفس الكلام برضو. وفي اسئله انا كنت مجهزها بنفسي، وفي اسئله من جروب الميتافيرس عايزين نشوف هيريسبوند على الاسئله دي ازاي. فخلينا الاول نتعرف عليه، هو مين اصلا. اينشتاين would you please introduce yourself؟ Sorry, I didn't understand what you said. لا يعني انا قلت Can سؤال you سهل tell me خالص. again, اما لو دخلت عليك please? بالاسئله الصعبه هتعمل ايه؟ Who are you؟ You can call me Einstein. بس كده. طيب ماشي. Who created you؟ I was made possible through a combined effort from technology providers around the world. The concept and delivery of this experience is courtesy of Unique, the digital human platform. The personality of Albert Einstein is shared to us by the Hebrew University of Jerusalem and the Greenlight Digital Agency. And Wolfram Alpha powers my AI brain so you can ask me to answer almost any fact-based question. Goodbye Kansas Studios have contributed to my look development, artistry, and sculpting, and my unique voice is developed by Avla Rhythmic Labs. All of this technology is made human and interactive by the team at Unique, and this whole experience is delivered through the digital human platform to your device. It really is quite remarkable. It is definitely remarkable and thank you for this answer. هيقول لي مش فاهم برضه.
نخش بقى على الاسئله على التقيله. ماشي. نحاول كده نجرب اسئله ايه مختلفه شويه. what do you like the most؟ Sorry, I didn't understand what you said. ماشي، ما عندوش معلومات عنه. Can you tell me again, please? اوكي طيب، I في am اسئله هنا من جروب مملكه الميتافيرس، خلينا نساله ونشوف كده هيقول ايه. طبعا انا اقدر اتكلم او اقدر ان انا اكتب له. Maestro is a 2005 Hungarian computer animated short film written, produced and directed by Jez Toth. اوكي، هو اللي عمله هنا انه خد السؤال، بحث في الانترنت وبدا ان هو يصيغ اجابه وبعد كده قالها لي، فده لطيف يعني. طبعا هو هنا في بعض المقترحات لبعض الاسئله اللي هي عن حياه يعني اينشتاين نفسه، فخلونا كده نشوف اسئله تانية هيقول عليها ايه. طبعا هو يعني في حاجات اكيد مش هرد عليها، ده سؤال هنا المفروض ان هو هيبقى مضحك شويه، ممكن ما اديناش اجابه اصلا. شوف برضو لو عنده اجابه. Apologies. اوكي، ما عندوش اجابه. I'm not as quick as I used to be. Can you please repeat that? طيب خلينا نسال سؤال كمان، وهو هو يعني هو المفروض كان عامل ازاي كأب. I loved my children with all my heart. But could I have been a better father? Yes, without a doubt. اوكي الاجابه ما كانتش متوقعه بس لطيفه يعني. انا ممكن احاول اصيغ السؤال بشكل تاني بحيث ممكن يدينا تفاصيل اكتر. وهنا انا بساله هو اينشتاين كان ازاي كأب في حياته. Sorry, I didn't understand يعني what فهم you said. الاول لكن ما فهمش دي. Can you tell me again? تعالوا بقى please? نشوف الاي اي ده برنامج رايتر، واللي انا شرحته بالمناسبه قبل كده على القناه لو حد حابب يعرف ازاي. ده برنامج بيعتمد على الذكاء الاصطناعي عشان يكتب لي اسئله، جزء من مقال، يديني افكار وهكذا. تمام. فتعالوا ناخد بعض الاسئله. يعني مثلا السؤال ده انا قلت الرايتر يكتب لي اسئله، انا هبقى عامل انترفيو مع البرت اينشتاين، فاديني اسئله اسالها له. تمام. فبيقول لي هنا وات از يور فيفورت ميموري اوف يور لايف، ايه هي اكتر ذكرى مفضله بالنسبه لك او في حياتك يعني. I'm sorry. It seems that one might be a bit tough for me right now. What was the most important thing that you learned in your life؟ ايه اكتر حاجه اتعلمتها في حياتك؟ Apologies. مش عارف يجاوب برضه. ايه اكتر حاجه انت فخور بيها في حياتك؟ I have great satisfaction in knowing that my life achievements have become part of the foundations of science. هو فخور ان حياته كان ليها دور واثر كبير على العلم. اجابه لطيفه. ايه معنى الحياه بالنسبه لك؟ What is the meaning of life؟ I believe that only a life lived for others is a life worth living. كلام مختصر. هو شايف ان الحياه بالنسبه له يعني المعنى فيها انك تبقى عايش للناس التانية. فماشي، طبعا احنا كمسلمين بنختلف مع حاجه زي كده، بس يعني ده جزء طبعا مش معترضين عليه، لكن في صوره اكبر يعني. تعالوا ناخد فان فاكت عن اينشتاين. ادينا معلومه مضحكه عن اينشتاين. Later in life, I had a pet parrot named Bibo. I am convinced the poor thing was depressed or made it my mission to try and make it laugh. هو كان عنده بيت، حيوان اليف طائر، وتقريبا كان بيقول ان هو بيحاول يضحكه او حاجه. يعني انا ما استوعبتش قوي الموضوع، بس الرياكشن بتاعه كان غريب شويه. طيب احنا ممكن نحاول اني لايف ادفايس. احنا برضو يعني الكلام يعني ده حاجه من الاسئله، فاحنا ممكن نستخدمه على طول. في برضو فيفورت اينشتاين كوت، فخلينا ناخد اني لايف ادفايس. ايه نصيحه بيديها اينشتاين للناس؟ Life is like riding a bicycle. To keep your balance, you must keep moving. اوكي، بيقول ان الحياه زي سواقه العجله، علشان تحتفظ بالاتزان بتاعك انت محتاج تفضل مستمر. كلام جميل. فيفورت اينشتاين كوت، خلينا ناخد دي. Something to ponder. I very rarely think in words at all. A thought comes. I then choose whether to try and express it in words afterwards. انا ما فهمتش قوي بصراحه، يعني ما قدرتش اجمع الكلام، فممكن احاول اساله السؤال ده تاني. This one makes me smile. When a man sits with a pretty girl for an hour, it seems like a minute. But let him sit on a hot stove for a minute and it's longer than any hour. That's relativity. طيب ماشي. طيب
انا مش عارف لو سالته نفس السؤال تاني هيجيب لي حاجه تانية ولا لا، فخلينا نسال نفس السؤال تاني كده يمكن يجيب كوت مختلفه. Short and sweet. I never worry about the future, it comes soon enough. مش عارف يعني ما حسيتش ان انا استوعبت بصراحه، فلو حد فاهم حاجه ممكن يكتب لنا تحت. الجميل في الموضوع ان انا السؤال بساله له اكتر من مره بيجاوب اجابات مختلفه. ممكن ناخد فان فاكت تاني عن اينشتاين. I'm not sure what you mean. Perhaps try phrasing your question in a different way. انا لسه مجرب من شويه فان فاكت اداني فان فاكت، دلوقتي جربتها ما ادانيش حاجه. الاي اي ده غريب بصراحه، يعني عجيب، ده انترفيو عجيب. بسالك نفس السؤال بتجاوب حاجه مختلفه، بسالك نفس السؤال مره تجاوبني مره ما تجاوبنيش. ماشي. What are your thoughts on the future of AI؟ ايه رأيه عن المستقبل بتاع الذكاء الاصطناعي؟ I'm not sure what you mean. ماشي. Perhaps try phrasing your question in a different way. ممكن نسأله سؤال بقى ايه رأيه عن الفيوتشر بتاع الساينس، المستقبل بتاع العلم. Personally, I hope that modern medicine will produce a universal flu vaccine. بس كده. طب انا عايز أسألك نفس السؤال تاني. Personally, I hope that modern medicine will produce a universal flu vaccine. هو تقريبا عايز يقول ان المودرن ميديسن يعمل فاكسين واحد يعالج كل حاجه تقريبا، مش متاكد لو انا فهمت صح. ممكن اساله حاجه، هل تايم ترافل ممكن؟ هل ان احنا يعني نسافر بالزمن ده شيء ممكن؟ طبعا علميا مستحيل. نظريا ممكن، لكن علميا مستحيل. واقعيا عمليا ايا كان. Theoretically, yes, one day we will understand how time travel can become possible. However, practically, it will require a time machine the size of the sun, so maybe not anytime soon, I think. اوكي. هو بيقول ان هو ممكن، لكن عشان نعمل حاجه زي كده محتاجين جهاز بحجم الشمس علشان نسافر. مش عارف، انا من خلال معرفتي القليله يعني ده مستحيل، لكن اللي هو بيقوله الله اعلم هل اصلا ده بيعتمد على مثلا ابحاثه العلميه اللي هو عملها فبيقول الرد ده، ولا ده مجرد رد عادي، ولا ده مجرد اي ملوش علاقه باينشتاين شخصيا هو اللي بيرد، الله اعلم. فطبعا ما نقدرش ناخد معلومه زي كده اكيد يعني. ممكن نساله عن الافلام، افلام الخيال العلمي. are sci-fi movies realistic؟ Interstellar is probably the movie that came closest to being scientifically accurate. But at the end of the day, it was still a piece of fiction. Here's a fun fact. Although widely debated, Kip S. Thorne, who worked on the film, stipulated that nothing in the film would violate established physical laws. Thorne was 2017 Nobel Prize laureate for physics. اوكي. هو يعني بيتكلم انه من اكتر الافلام اللي يعني قريبه للعلم الحقيقي. هو كان الفيلم اللي قال اسمه دلوقتي اللي هو انترستيلر، انا للاسف ما اتفرجتش عليه. وكان بيتكلم انه حد من الناس من التيم اللي كان شغال على الفيلم، تقريبا هو واحد واخد جائزه نوبل 2017، او حد من اللي قيموا الفيلم وقال ان هو دقيق في الشغل بتاعه او في المعلومات اللي فيه، واخد نوبل 2017. فكلام لطيف. طيب خلينا نساله ايه اختراعات هو عملها. I'm sorry. It seems that one might be a bit tough for me right now. Sorry, I didn't understand what you said. I apologize. مش هنقدر. I'm not as quick as I used to be. What is your Can you favorite please invention repeat of that? yours؟ I'm not sure what you mean. اوكي شكرا. ده سؤال جميل. What was it like to work with famous scientists like Niels Bohr and Max Planck؟ يا ريت يرد. I'm not sure what you mean. خلاص شكرا. What did you feel when you found out that your theory of relativity changed the world؟ Okay. I'm not sure what you mean. ما فهمش بقى. Perhaps I'm not sure what you mean. تعالوا نسأله عن فيلم The Martian. Perhaps try phrasing your question in a different way. والعلوم وكده. Interstellar is probably the movie that came closest to being scientifically accurate. But at the end of the day, it was still a piece of fiction. Okay, طيب Here's a fun fact. Although widely debated, Kip S. Thorne, who worked on the film, stipulated that nothing in the film would violate established physical laws. Thorne was 2017 Nobel Prize laureate for physics. اوكي. انا سالته عن فيلم اسمه ذا مارشن، راح جاب لي فيلم انترستيلر تاني، فهو واضح ان هو حاول يفهم الجمله فلقى اقرب رد عنده وراح مديهولي. حلو جدا. تعالوا نساله عن living on other planets، امكانيه ان البشر يعيشوا على كواكب تانية. Without it, humans will one day live on another planet.
It is inevitable with the way science is constantly evolving. هو بيقول ان هو رأيه انه البشر غالبا هيقدروا يعيشوا على كوكب تاني بيستند في ده ان العلم بيتطور بقدر كبير جدا، فاحنا بنتجه في الاتجاه ده. ممكن نسأله ايه اللي بيحصل في البلاك هول، ايه اللي بيحصل في الثقب الاسود. خلينا نشوف كده اينشتاين هيقول لنا ايه عن الثقب الاسود. The old black hole question. Well, the laws of physics require that you be both outside the black hole burnt to a crisp, while also inside the black hole, alive and well. Isn't science amazing? انا ما استوعبتش قوي اللي هو قاله بصراحه. خلينا نساله تاني. بلاك هول. Isn't science amazing? يعني هو الساينس ايزي، بس الانجليش اللي انت قلته دلوقتي ده مش ايزي. If you could travel in space, where would you go? اوكي خلينا نسال. Apologies. ما فهمش برضه. What is your favorite food? I love a good lamb chop. On string beans and strawberries. بيحب الفراوله وحاجتين قبلهم ما فهمتش منهم حاجه. اوكي. هل اينشتاين لعب اي رياضه قبل كده؟ Sports was not really where I spent my time and energy. Although I did enjoy riding my bicycle and also sailing. اوكي طبعا ما ضيعش وقته في الرياضه، كان مقضيها موسيقى وعلوم. ايه كتابك المفضل يا اينشتاين؟ I revel in the solitude and quietness of my library, immersing myself into books about physics, philosophy, theology, and many literature grades. اوكي هو ما اتكلمش عن كتاب معين، بس اتكلم عن مجالات مختلفه هو بيحب يقراها. كلام جميل. خلينا نساله اتعلم انجليزي ازاي. يعني اينشتاين خد وقت قد ايه في ان هو يتعلم انجليزي؟ It took about 10 years of my life, give or take. جاوب على السؤال ده. انا كنتش متوقع ان هو يجاوب على السؤال ده بصراحه. اخد 10 سنين في الانجليزي، اللي هو احنا عايزين نتعلم انجليزي في شهر وشهرين. طبعا ما بقولش ان ده مش ممكن، لكن هو في نقطه هو هنتكلم عنها مهمه ممكن اقف عندها شويه، وهي انه اتعلم الانجليزي بالممارسه. اللي يتعلمه يطبقه فما ينساش اللغه. احنا هنا بنتعلم سنين اللغه وبعد كده بننساها لاننا ما بنطبقش وما بنتكلمش بيها. تعالوا نسال اينشتاين الاي كيو بتاعه. الاي كيو بتاعه كام؟ IQ is just a number. Imagination is more important than knowledge. اوكي. بساله ايه هو الاي كيو بتاعك، اللي هو المفروض مقياس للذكاء، فبيقول لي الاي كيو ده مجرد رقم، لكن الاهم من المعرفه كمان هي القدره على التخيل، القدره على الابداع. كلام جميل. دي من المقولات المشهوره لاينشتاين. Imagination is more important than knowledge. Were you smart as a kid? هل يا اينشتاين كنت ذكي وانت صغير؟ I have no special talent. I am only passionately curious about that which is all around us. اوكي ده سؤال مهم برضو. يعني هو هنا بيقول هو ما كانش عنده سبيشال تالنت، ما كانش عنده موهبة خاصة، مش قدرة خاصة عنده دونا عن ناس تانية، بس هو كان كيوريوس. هو كان يعني متطلع ان هو يتعرف على الاشياء حواليه، عنده شغف ان هو يتعلم ويتعرف ويستكشف. وده بالمناسبة من يعني احد الحاجات الجميلة جدا. لو بصينا مثلا لقصة زي حد زي دكتور احمد زويل الله يرحمه، هو قعد 50 سنة بيدور على اجابة السؤال وهو طفل صغير. يعني هو طفل صغير كان لما بيولع الكبريت كان بيستعجب ازاي الكبريت اللي هي عبارة عن حاجة سوليد، حاجة خشب، بتتحول لغاز لمجرد انها اتحرقت. وطول حياته بيحاول يجاوب على السؤال ده، وشغل حياته كله يعني اللي عمله قدر ان هو يعني يدي للإنسانية طريقة انها تشوف التفاعلات الكيميائية بشكل ريل تايم، يعني بشكل زي ما التفاعل بيحصل دلوقتي واللي بيحصل بشكل سريع جدا، ازاي ان احنا كبشر نشوفه علشان نفهم التفاعل ده ونستفيد منه. فتخيل 50 سنة بيحاول بيبحث ويدور عن إجابة سؤال وهو طفل صغير. خلونا نسأله عن طفولته. أينشتاين طفولتك كانت عاملة إزاي؟ Like any other child, I was inquisitive and cheeky. طيب ماشي. تعال نعرف فين أينشتاين كان بيعيش. Thanks to my work in science, I was lucky enough to live in a few countries. Germany, Italy, Switzerland and America to name a few. أوكي هو عايش بشكل أساسي في 4 بلدان علشان يعني كان بيشتغل في العلوم، فاحتاج يشتغل في أكتر من مكان، ما عاش في مكان واحد بس. رحلاتك يا أينشتاين كانت عاملة إزاي؟ I was lucky enough to take a number of trips over the years, including a visit to the United States prior to my immigration. I also went to the Far East, including visits to Japan and Palestine. I was in Spain in 1922, and South America was a highlight
for me in 1925. اوكي، هو انا بيقول ان هو زار امريكا، تقريبا راح باريس لو انا سمعت صح، وراح فلسطين من ضمن الرحلات بتاعته. كلام جميل. ايه اصعب يعني مشكلة او معضلة علمية؟ I'm not sure what you mean. طيب Perhaps try phrasing your question Okay. in a different way. ممكن نحاول نشوف البرنامج هنا، البرنامج التاني اللي هو نيتشز، وده اللي ان شاء الله هيبقى فيه فيديو عنه قريب. برنامج برضو زي رايتر كده بيكتب باستخدام الذكاء الاصطناعي. فخلونا نشوف كده الاسئله اللي هو اداها لنا البرنامج ده، ونشوف هل اينشتاين هيقدر يجاوب علينا ولا لا. I'm not sure what you ما mean. فهمش ده برضو. In a ايه يا different way. اينشتاين اكبر خطأ عملته في حياتك؟ What was your biggest problem mistake؟ Apologies. شكرا. اكيد مش هيقول I'm not as quick as I used to be. So far دي كانت الأسئلة اللي جت على بالي، والبعض من حضراتكم اقترحها في جروب مملكة الميتافيرس، وبعض الأسئلة اللي البرنامج هنا بيقترحها لنا. وبالمناسبة لو انتوا عايزين تعرفوا ايه ده، ده حاجة اسمها ديجيتال هيومنز او ميتا هيومنز ايا كان. ده عبارة عن تقنية جديدة بتخلي يعني بنستخدم فيها الكمبيوتر علشان نعمل اشخاص وكأنهم حقيقيين، يبدو وكأنهم حقيقيين. لو بصيت هنا تحس ان هو انسان حقيقي قدامك، يعني التفاصيل بتاعه الوش، التفاصيل بتاعه العين، حركه الوش، باين طبعا ان هو كمبيوتر، بس لو قارناه باي حاجه تانية هو واقعي الى قدر كبير. تمام. فهنا احنا عندنا 3 كومبوننت او 3 مكونات: الشخصيه نفسها، ودي بتتبني عادي باستخدام حاجه مثلا زي انريل انجن 5، باستخدام حاجه زي ميتا هيومنز. هو طبعا هو قال هنا هو بناه باستخدام ايه. والحاجه الثانيه صوته نفسه، والذكاء الاصطناعي النهارده متقدم لدرجه انك ممكن تديله 5 ثواني من صوتك وبعد كده يقلد صوتك براحته. تديله مجرد كتابه يستخدم صوتك ويقول اللي انت عايزه. فهم عاملين هنا كده. الحاجه الثالثه ودي بقى المهمه، ودي هنا اللي عليها علامه استفهام يعني بالنسبه للبرنامج ده، وهي انه لما تساله سؤال، يعني ايه الوعي اللي هو بيعمل بروسيسنج للسؤال ده ويجاوب بناء على ايه. عادة مثلا حاجة زي رايتر ونيتشز اللي احنا ذكرناهم من شوية، البرامج دي بتروح تبص في الانترنت على السؤال اللي انت قلته او الكلمة اللي انت قلتها، وتكون فكرة، وبعد كده يعني يلخص بقى الكلام ايا كان ويعيد صياغة الكلام ده ليك. تمام. او ممكن يكون هو عنده داتابيس كبيرة جدا، قاعدة يعني من المعلومات، والقاعدة دي بناء على اللي انت بتقوله بيبدأ ان هو يديك اجابة او يديك مقترحات. تمام. فهنا هم يعني في بعض الاسئلة هم حاطين لها اجابة ثابتة، ده اللي انا فهمته. والحاجه الثانيه ان في هنا يعني وول فريم الفا، انا ما اعرفش ده عباره عن ايه، بس اللي استنتجته يعني ان هو عباره عن اي اي لما بتدي له سؤال بيرجع لك اجابه. فهو هنا حاجه من الاثنين: يا اما بيجيب من اجابات عنده بالفعل، يعني اجابات معروفه عنده زي مثلا الاسئله المقترحات اللي بتكون موجوده تحت، يا اما بيروح يشوف يعني السؤال ده هل عنده اجابه ليه في ال الفريم ورك اللي هو حاطه او كده، ويبدا ان هو يعرضه. ولو عايز تعرف برضو اكتر عن موضوع الميتا هيومنز والديجيتال انفلونسرز والديجيتال هيومنز، فانا عملت كده فيديو صغير بتكلم فيه عن الكونسبت ويعني بحلل الموضوع كده شويه بشكل سريع، وان شاء الله هيبقى في فيديوهات اكتر بنتكلم فيها عن الديجيتال هيومنز. يعني مثلا احنا في فيديو عملناه بيتكلم عن ليتل ميكيلا، دي احد الشخصيات اللي هي زي اينشتاين كده ديجيتال هيومن، وبتعمل محتوى، بتنزل محتوى على اليوتيوب، عندها حوالي 2 مليون او اكتر على الانستجرام تقريبا، حاجه كده خرافيه. فالتقنيه دي لو عايز تعرف اكتر عنها وتعرف العالم بيتحرك فين في اتجاه التقنيه دي، والاهم انك ازاي تعمل انت الديجيتال هيومن بتاعك، ممكن تعمله كانفلونسر او ممكن تعمل انت افاتار لنفسك وتتكلم بيها، بدل ما انت زي مثلا بتعمل زي حالتي دلوقتي بتصور قصاد كاميرا، لا انت ممكن تعمل من نفسك افاتار وتبدا ان انت تتكلم بيها عادي خالص. فلو عايز تتعلم كل الحاجات دي وتعرف اكتر عنها، هنبسط جدا لو اشتركت في القناه وتابعت الفيديوهات اللي جايه.